من منا لم يشاهد الفيلم الشهير القلب الشجاع أو بريف هارت، الذي يحكي ملحمة البطل الشعبي الاسكتلندي ويليام والاس؟ دعني أخبرك عزيزي المشاهد أن ليس كل ما يعرض في السينما هو بالفعل تجسيد دقيق للواقع. فأسطورة السينما العالمية الأمريكي ميل جيبسون، الذي أنتج وأخرج بريف هارت وقام بدور البطولة فيه أيضا، لم يعرض الحقيقة التاريخية وراء حرب التحرير الاسكتلندية بشكل دقيق. إذن فما هي حقيقة الأحداث؟ أهلا بكم في قناة ميزاب، متابعتكم شرف لنا، فضغطة زر الاشتراك والإعجاب تعني الكثير. بعد وفاة ملك اسكتلندا إلكسندر الثالث في عام 1286 اشتعل الصراع على عرش اسكتلندا بين الأمراء الاسكتلنديين، وتحديدا بين كل من جون باليول وروبرت دي بروس. وتجنبا للحرب الأهلية طلب الاسكتلنديون وساطة ملك إنجلترا إدوارد الأول، الملقب بذي الساقين الطويلتين، والذي سيعرفه التاريخ فيما بعد بمطرقة الاسكتلنديين. وبعد مفاوضات طويلة استقر إدوارد الأول على تعيين جون باليول كملك لاسكتلندا عام 1290، ولكن إدوارد سعى لأن يفرض وصايته التامة على باليول ليجعله مجرد وال على اسكتلندا وليس ملكا حقيقيا لها، ولهذا امتد نفوذه داخل الأراضي الاسكتلندية رويدا رويدا، حتى أعلن صراحة في عام 1296 أن اسكتلندا ولاية تابعة لإنجلترا. وهذا الإعلان أجج غضب جون باليول الذي أعلن الحرب على إنجلترا في نفس السنة، ولكنه انهزم في معركة دنبار واستسلم لإدوارد الأول. بعد هزيمة الاسكتلنديين النكراء تلك، أشعل الأمراء والنبلاء في شمال اسكتلندا تمردا كبيرا ضد إنجلترا بقيادة ويليام والاس وأندرو موراي وروبرت دي بروس، الذين جمعوا جيشا صغيرا من 5000 جندي وتحركوا للسيطرة على مدينة ستيرلينغ الاستراتيجية. نعم عزيزي المشاهد، ويليام والاس كان أحد أبرز نبلاء اسكتلندا، وليس صعلوكا مشردا كما أظهره الفيلم. ولكن يا ترى كيف كانت ردة فعل ملك إنجلترا؟ رشفة قهوة من ميزاب. وبعد أن نما إلى علم إدوارد الأول ما يجري في شمال اسكتلندا، أمر بتحرك الجيوش الإنجليزية لمدينة ستيرلينغ لمنع سقوطها بجيش قوامه أكثر من 15,000 مقاتل. وبالفعل التقى الجيشان في 11 من سبتمبر عام 1297 قرب قلعة ستيرلينغ، ولكن كان يفصل الجيشين نهر فورث، فلم يكن بإمكان الإنجليز القضاء على الاسكتلنديين إلا بعبور جسر ستيرلينغ الرابط بين ضفتي النهر. ولهذا فقد أعد ويليام والاس خطة عسكرية عبقرية تقضي باستهداف الجيش الإنجليزي بالسهام والرماح بمجرد وصولهم لأضيق نقطة في جسم الجسر، ثم الهجوم عليه، فالمساحة الضيقة لن تسعفهم للفرار. وبالفعل هذا ما حدث، وحقق الاسكتلنديون انتصارا ساحقا على الإنجليز، وأعلنوا بعدها استقلال اسكتلندا. ولكن هذا الاستقلال لم يدم طويلا، لأن إدوارد الأول أو مطرقة الاسكتلنديين قرر الانتقام في عام 1298، هذا العام الذي تغير فيه مصير اسكتلندا للأبد. هل تريد أن تعرف ما حدث بعد معركة جسر ستيرلينغ؟ حسنا، سأخبرك، ولكن هذه حكاية أخرى. انتهت هذه الحلقة من ميزاب. إن كنت تريد أن تعرف المزيد عن أكثر القصص والكائنات والأماكن غموضا وغرابة حول العالم، ندعوك أن تشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك جديدنا أولا بأول. قناة ميزاب، عمق الطرح ومتعة المعرفة.